إذا مرحبا. إذا الدرس اليوم هو لا تريغونوميتري ديال السنة الثالثة إعدادي. إذا هنا كاين لو مانيوال ديال ماكسيمات troisième année collégiale. دونك لا تريغونوميتري أولا بالعربي سميتو الحساب المثلثي. Le cosinus, le sinus et la tangente d'un angle aigu. Dans un angle rectangle, يعني dans un triangle rectangle, يعني مثلث قائم الزاوية. شنو هو الكوسينوس؟ الكوسينوس d'un angle aigu, الزاوية حادة, il est égal au rapport de la longueur de son côté adjacent. côté adjacent هو هذا. مثلا كوسينوس ديال الزاوية بي، إذا هذا مثلث قائم الزاوية، إذا فيه l'hypoténuse وفيه لو كوتي opposé à l'angle B اللي غادي نديرو ليه الكوسينوس ديالو. إذا هذا اللي باقي هو لو كوتي adjacent à l'angle B. إذا كاين لو كوتي adjacent، كاين لو كوتي opposé لهاد الزاوية B، يعني كيشوف فيها، وكاين ليبوتينوز. ليبوتينوز سي يعني الأطول ضلع ديال مثلث القائم الزاوية. يعني باش نديرو الكوسينوس لواحد الزاوية، زاوية حادة بحال هاد الزاوية بي، هي زاوية حادة. إذا خصنا نديرو، غادي نرسمو واحد مثلث قائم الزاوية. خص هذا يكون عمودي على لو كوتي adjacent. Donc le cosinus d'un angle aigu il est égal au rapport de la longueur de son côté adjacent, يعني هذا AB par la longueur de l'hypoténuse على BC. هو هذا كوسينوس ديال الزاوية ABC، الزاوية ABC يعني إلى الرأس ديالها B. هذا شنو هو الكوسينوس؟ هو AB، يعني la longueur du côté adjacent، يعني الضلع الملاصق للزاوية B على la longueur de l'hypoténuse ديال المثلث القائم الزاوية. الهيبوتينوز هو الضلع الأكبر ضلع وهو مقابل مع الزاوية القائمة. إذا حنا دابا درنا الكوسينوس ديال الزاوية B. إذا دابا السينوس، دابا لو سينوس d'un angle aigu est égal au rapport de la longueur de son côté opposé. Le côté opposé لهاد الزاوية ديما الزاوية اللي بغينا نحسبو ليها الكوسينوس والسينوس. إذا دابا le sinus d'un angle aigu est égal au rapport de la longueur de son côté opposé par la longueur de l'hypoténuse. إذا هي AC على BC. هي AC على BC. dans le sinus de l'angle ABC. donc هنا كاين هاد l'accent chapeau sur B، يعني الزاوية B. الزاوية علاش كنهضرو هي الزاوية B، يعني ABC. إذا السينوس ديالها هو يساوي لو كوتي opposé، يعني لا longueur du côté opposé يعني AC، مقسوم على la longueur de l'hypoténuse BC. دابا لا طونجونت، شنو هي لا طونجونت؟ هي لو كوتي opposé على لو كوتي adjacent. هي donc la tangente d'un angle aigu est égale au rapport يعني العدد الكسري، قسمة العدد الكسري ديال la longueur de son côté opposé يعني AC par la longueur de son côté adjacent على طول ضلعه الملاصق للزاوية B. إذا كاين الضلع الملاصق وكاين ليبوتينوز. دابا مثلا الزاوية ACB دابا، إذا هاد الزاوية دابا ACB، إذا ديك الساعة فين هو الكوتي adjacent ديالها؟ غادي يكون هو هذا، ليبوتينوز ديما هذا، إذا غادي يكون الكوسينوس ديال الزاوية C يعني ACB هو الكوتي، ديك الساعة هاد الزاوية
هذا ما غاديش يبقى اوبوزي، حيت هذا كوتي اوبوزي ديال الزاويه بي، ولكن لو كوتي هذا غادي يولي لو كوتي ادجاسون ديال الزاويه سي، يعني ملاصق مع الزاويه سي. وكان هنا ليبوتينوز ديما تيبقى ليبوتينوز. دونك لو كوسينوس دو لا سي بي de l'angle ACB est égal à AC, côté adjacent de l'angle C sur l'hypoténuse. Sur l'hypoténuse BC. D'abord, le sinus. le sinus. C'est le côté opposé. Finalement, le côté opposé de C. d'abord, نشوفوا الزاوية C. Finalement, le côté opposé de C. هو AB. Donc, sinus على l'hypoténuse ديما. Donc, sinus ديال الزاوية C ولا ACB الزاوية C هو AB على BC. هو AB على BC. D'abord, la tangente. Tangente, راه قلنا c'est le rapport de la longueur de son côté opposé. Le côté opposé de la زاوية C على le côté la longueur de son côté adjacent. إذا le côté opposé هو AB, le côté adjacent ديال C هو AC. إذا تساوي AB على AC. هو إذا دابا في هذا الشكل كاين الزاوية B، راه هذا السطر الأول يخص الزاوية B، وكاين الزاوية C هذا السطر. دونك دابا بروبريتي يعني خاصيات si x est la mesure d'un angle aigu alors إذا كان x هو قياس واحد الزاوية حادة، إذا دائما الكوسينوس يكون محصور بين صفر وواحد دائما. يعني الزاوية حادة يعني زاوية محصورة بين صفر وتسعين درجة، هي الزاوية الحادة يعني أصغر من الزاوية القايمة. إذا دائما الكوسينوس ديالها دائما من صفر حتى لواحد، يعني موجد الزاوية الحادة. والسينوس ديالها حتى هو محصور بين صفر وواحد. طونجونت تيكون دائما أكبر من صفر، دائما موجب، حيت طونجونت هو السينوس على كوسينوس. راه كاين طونجونت كنحسبوه على لو كوتي اوبوزي على لو كوتي ادجاسون. كوتي اوبوزي على لو كوتي ادجاسون، كل زاوية شكون هو الكوتي ادجاسون، الكوتي اوبوزي شكون هو الكوتي ادجاسون ديالها، كل وحدة ماشي بحال بحال. إذا كاين واحد العلاقة. إلا درنا دابا هذا، إلا درنا السينوس على كوسينوس، شوف مثلا السينوس ديال الزاوية بي على كوسينوس ديال الزاوية بي، غادي نلقاو هو طونجونت. غادي نشوفو. إذا بحال دابا قلنا الزاوية، قلنا كوسينوس ديال الزاوية أ بي، كوسينوس ديال الزاوية ديال الزاوية أ بي سي، الزاوية أ بي سي. إذا هو يساوي أ بي على بي سي. وقلنا كوسينوس لا سينوس ديال الزاوية أ بي سي نفس الزاوية يساوي شحال؟ يساوي أ سي على بي سي. ها هو أ سي على بي سي. إلا بغينا دابا نديرو سينوس أ بي سي على كوسينوس أ بي سي، نشوفو شحال غادي يساوي. إذا سينوس أ بي سي على كوسينوس أ بي سي، إذا يساوي شحال هو سينوس أ بي سي؟ إذا يساوي أ سي على بي سي الكل على كوسينوس بي سي. هو كوسينوس أ بي سي هو هذا أ بي على بي سي. إذا غادي نضربو، غادي نضربو في المقلوب ديال هذا اللي كاين في المقام. إذا تساوي أ سي على بي سي مضروب في المقلوب ديال هذا في بي سي على
ا بي. إذا يعني قسمة عددين كسرين تساوي العدد الأول مضروب في مقلوب العدد الثاني. إذا يعني تنحولو القسمة هذا هو القسمة على حولناها لعملية الضرب، ولكن كنضربو في المقلوب ديال هذاك اللي كاين في المقام. تساوي، إذا غادي نديرو هنا الاختزال، إذا تساوي أ سي على أ بي. شفنا هنا شنو هي أ سي على أ بي؟ هاهي شنو هي أ سي على بي؟ هي طونجونت أ بي سي. إذا تساوي طونجونت ديال الزاوية أ بي سي، تساوي طونجونت ديال الزاوية أ بي سي. إذا داكشي علاش درنا هنايا. دونك ألوغ دونك طونجونت، إذا طونجونت الزاوية أ بي سي هذا تساوي هو نيت السينوس ديال الزاوية أ بي سي على كوسينوس ديال نفس الزاوية أ بي سي. إذا لقينا بأن طونجونت ديال شي زاوية كيف ما كانت هي السينوس ديالها على كوسينوس ديالها. هذاك الشيء اللي داروا لينا هنا في البروبريتي اللي داروا لنا هنا. قال لك si x est la mesure d'un angle aigu, alors cosinus il est compris entre 0 et 1, le sinus de x il est compris entre 0 et 1 محصور بين 0 و 1 et la tangente il est positive. علاش؟ حيت الطونجونت هي السينوس على كوسينوس، إذا هذا موجب مقسوم على شي حاجة موجبة، إذا لا بدا يكون موجب. داكشي علاش درنا هنا طونجونت دو إكس إي بوزيتيف. وكاين واحدة أخرى هي كوسينوس أس 2 زائد سينوس أس 2 تساوي 1. تما فاش خرجنا هاد المعادلة هادي. إذا أنا ما داروهاش، ولكن هي هاديك كوسينوس أس 2 زائد سينوس أس 2. إذا غادي نديروها حنا هنا في الوسط. إذا تيكون عندنا كوسينوس أس 2 ديال شي زاوية سميتها إكس زائد سينوس أس 2 ديال شي زاوية تساوي إكس ديال شي زاوية سميتها إكس تساوي نفس الزاوية تساوي 1 دائما. إذا درنا كوسينوس أو كاري زائد سينوس أو كاري ديال أي زاوية المجموع ديالهم تيكون 1. إذا إلا بغينا نحسبو كوسينوس أس 2 بوحدها تيكون عندنا كوسينوس دو إكس إيتيكال، إذا هذا خصو يمشي لهاد الجهة و il va changer de signe، دونك يساوي 1 ناقص سينوس أس 2 دو إكس. نفس الشيء إلا بغينا نحسبو السينوس، يعني هذا خصو يمشي لهاد الجهة باش يبقى سينوس أس 2 بوحدو فواحد البلاصة. إذا سينوس أس 2 دو إكس هذا يساوي ماذا؟ يساوي هذا غادي يمشي لهاد الجهة، إذا 1 ناقص كوسينوس أس 2 دو إكس. إذا هادو ce sont des propriétés liées au cosinus et sinus. هنا soit x la mesure d'un angle aigu، يعني كوسينوس ديال هاد الزاوية الكل أس 2 كنكتبوه على هاد الشكل. صافي اتفقنا باش نكتبوه على هاد الشكل، هي كوسينوس أس 2 ديال، اتفقنا نكتبو بحال هادشي، يعني كوسينوس ديال ديك الزاوية داكشي اللي خرج لينا فيها تنديروه أو كاري، كنكتبوه حتى بحال هكا. نفس الشيء السينوس ديال واحد الزاوية إكس داكشي اللي خرج في السينوس الكل أس 2 إلي نوتي، يعني كنكتبوه يمكن نكتبوه بحال هكا سينوس أس 2 ديال ديك الزاوية. نفس الشيء طونجونت ديال واحد الزاوية الكل أو كاري إلي نوتي طونجونت تنديرو أس 2 حداها عاد تنديرو إكس. إذا اتفقنا باش نكتبو نديرو هاد الكتابة. إذا هنا كاين واحد التعريف آخر، définition. Deux angles, on dit qu'ils sont complémentaires
complémentaires si la somme de leurs mesures est égale à 90 degrés. 90 degrés. يعني جوج ديال الزوايا تيكونوا متكاملتان سي إلا كان المجموع ديالهم بجوج يساوي 90 درجة. إذا واحد الخاصية علمية مهمة مرتبطة بهاد لي زونغل كومبليمونتير هي هادي. إلا عندنا مثلا إكس و إيكغيك هو القياس ديال جوج ديال الزوايا كومبليمونتير، يعني المجموع ديالهم مثلا 90، مثلا الزاوية 60 درجة والزاوية 30 درجة. إذا هاد الزوايا ils sont complémentaires. علاش؟ حيت لا mesure لا somme المجموع ديال لور mesure est égal à 90 degrés. إذا ديك الساعة اش غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا السينوس ديال واحد فيهم يساوي الكوسينوس ديال الآخر. مثلا السينوس ديال 60 درجة يساوي الكوسينوس ديال 30 درجة، والعكس. الكوسينوس ديال 60 درجة هو السينوس ديال 30 درجة، يعني السينوس ديال وحدة فيهم تساوي الكوسينوس ديال الأخرى. نفس الشيء هنا، حتى الطونجون ديال وحدة فيهم تساوي المقلوب لانفيرس دو لا طونجون دو لوتر أونغل. إذا هادشي متى تيكون؟ إلا كانوا هاد إكس الزاوية، هاد إكس و إيكغيك هما زاويتان complémentaires, ils sont deux angles complémentaires, alors on peut dire, bien, il y a de la propriété, cette propriété vérifiée, ça veut dire le cosinus de l'une est égal au sinus de l'autre. Voilà, ils sont complémentaires. ضروري خص المجموع ديالهم يكون 60 درجة، مثلا المجموع ديالهم يكون 90 درجة. مثلا الزاوية مثلا 70 درجة والزاوية 20 درجة، نفس الشيء. هاد الزوايا ils sont complémentaires. علاش؟ حيت لا الصوم ديالهم يتيكال 90. 70 زائد 20 يساوي 90، حتى هادي 60 زائد 30 يساوي 90. إذا ديك الساعة إلا كان عندنا جوج ديال الزوايا كومبليمونتير، يعني المجموع ديالهم يساوي 90 درجة، ديك الساعة نقدر نقول هادشي. يعني نقدر نقول كوسينوس ديال 70 يساوي السينوس ديال 20، و سينوس ديال 70 يساوي كوسينوس ديال 20، و طونجون ديال 70 يساوي 1 على الطونجون ديال 20، أو لا طونجون ديال 20 يساوي 1 على الطونجون ديال 70. بحال يعني الطونجون ديال وحدة فيهم باش ما بدينا تساوي لانفيرس ديال الطونجون الأخرى. إذا هادشي إمتى كيتكون عندنا هادشي؟ فقط إذا كانوا هاد لي دو زونغل كومبليمونتير.